السلام عليكم. اليوم راح اسوي صدر دجاج غدا. قطعته هيك شرائح طولية، خليت عليه نص واحد فلفل اخضر، اضيف عليه قطعتين من محامض، خليت شوي زبد بالطاوة يذوب. يلا انزل الدجاج، بعدين اضيف له زيت. سلقت باقله خضرة. هسه راح اسوي تمن احمر. هاي اخلي فص صغير فلفل اخضر، طماطة واحدة، احمسهن وبعدين اضيف المعجون. هسه المعجون ضفته اني، يحمس المعجون، اضيف المي وبعدين ننزل التمن. شوية سويتها هاي جاهزة، بس شوية اقليها، خليها على التمن، بس شوية تهدر. هالصورة صار صدر دجاج كلش طيب، خلي له هيل.